اللقاء، لأنه قرايبي. هاي معلومة حصرية، إنه طلع في قرابة بيناتنا. هاي شغلة. الشغلة الثانية هو إنه كنا عم نتعرف على بعض، وإن شاء الله ممكن بالمستقبل يكون في عمل مشترك، لأني أنا بتشرف وتامر أستاذ كبير، وإن شاء الله خير. لا بس عبالي أعرف كيف يعني قرابة إنه. إيه، أمه. وأمي، أمه سورية. okay صح. من عنا من الحارة، أنا ميداني وهي ميدانية، وأمه وأمي من نفس العيلة. No way. حرفيا من نفس العيلة، فطلعنا قرايبين آخر شيء. Wow، okay okay. حتى أنا وياه هيك قاعدين، إنه كانت الوالدة الله يخلي لي عم تسلم علي وهيك، فعم لي خالته إنه أنا من الميدان وهيك، بيت مين؟ بيت كذا. يي وأمي من بيت كذا، إنه تامر عامل هيك وأنا كلياتنا قاعدين. آخر شيء طلعنا قرايب هلا. هي العيون مشعل حرب العيون.